48,000 جنيه. هتدفع بالدولار 9000، هتدفع بالاسترليني 8000. هتدفع ولا الأستاذ يضمنك؟ الأستاذ محتاج اللي يضمنه. المهم 48,000 بتوع إيه؟ حق السكرتيرة اللي طفشتها النهارده. صاروخ كلفتني 48,000 جنيه. وما بعتهاليش ليه؟ لا وإيه؟ هينزل إعلان في الجورنال يطلب فيه سكرتيرة تاني. إيه بقى؟ إيه؟ هفضل أنا كل شوية أطفي السكرتيرة بالمنظر ده؟ لا، شوف لك حل أنت والعفاريت بتوعك. ولا ما عندكش عفاريت والسوق نايم اليومين دول؟ الإعلان ده نازل إمتى؟ إيه؟ هتخلي عفريتك ما ينشرهوش؟ لا، هسيبه يتنشر، بس هعمل لك عليه شغل جامد قوي. هنزل بتقلي. يا راجل شكلك هتطلع بق في الآخر. أهو الإعلان أهو. بيجي نفسي افهم انت في دماغك ايه بالظبط. سيبني اشتغل بقى عشان احبك. الو، مدموزيل دينا، كنت طلبتي مني خدمه. انا اشتغل؟ طب وليه لا؟ انت مجنونه يا بنتي. ده انت لو اشتغلتي حياتك هتتغير خالص. بلاش طريقه وحيده ابوكي. وبعدين مين المعتوه ده اللي يرضى يشغلني عنده؟ مين المعتوه؟ ردي بسرعه. الو، مين؟ انا مخرج لاعلانات كريم شلش. شبش؟ والله ما انا عارف اذا كان شلش ولا شبش. انا مخرج الاعلانات الفظيع جدا، طبعا عارفاني. عامل اعلانات؟ عامل اعلانات. طب كملي. وعايزني في ايه انا بقى؟ اعلان زيت ولا سمنه بلدي؟ انا بقول خلينا في السمنه البلدي تبقى احلى. نعم؟ اشتغل سكرتيره عندك؟ الله، طب اشمعنى اخترتيني انا دون عن البنات الروشه اللي في البلد؟ ايه سمعت عن ذكائي؟ هو للدرجه دي ذكائي مسمع؟ لا اله الا الله، قادر على كل شيء. ايوه معاك. بصي يا ستي، انت هتيجي بكره تقدمي على الوظيفه. مدموزيل دينا عارفه الشركه، هتطلبي تقابليني، ولو حد منعك اعملي اللي وادخلي عليا مكتبي. فاهمه ازاي؟ وتبصي في عينيا كويس وانت بتكلميني، اصل انا بحب سكرتيرتي تركز في عينيا عشان تتعلم تفهمني من بصتي. واوعي تقولي المخلوق اني كلمتك ولا حتى لي انا، مفهوم؟ معاكي بقى ورقه وقلم عشان تليفوناتي. 370. لا قولهم لي مفرط، نمرة 3 7 0. ماشي. لا مش هنسى، ودي حاجة تتنسي؟ دي معجزة يا راجل. سلام. ده انت اهطل بقى. ده بنت عبيطه ما تعرفش الالف من ايد المقاش، وده واد مطقطق بتاع اعلانات، ده منزل اعلانه بالانجليزي. باين انك ما تعرفش انجليزي. شمردل، باين انك هتطلع اهطل اخر الفيلم. انا من زهر للدرجه دي انا واصله؟ اكتب كدبه بيضه على الواد سيد واقول له اني بشتغل، تقوم تحقق كده على طول؟ لا الموضوع ده ما ينسكتش عليه، ده انا فيا حاجه لله بقى. هو ما فضلش غير واحدة بس، يعني شكلها ما ينفعش خالص. ده انا حتى جالي تليفون من واحد ما اعرفوش، قال لي انها مش مكمله تعليمها ولا معاها كمبيوتر ولا لغات. تصور انها كمان وما شتهاش ليه؟ مش عايزه تمشي، عامله قلق جامد جدا ومصره تقابلك. قال يعني البت فظيعه، وبعدين انا مش قادره عليها، ده انا قربت اولد من كتر زنها. اوف، دي مجنونه رسمي. انت كريم شلش؟ لا مش انا خالص. ايه هتفضل مديني ظهرك كده؟ ما ينفعش. بصلي، حط عينك في عيني، شوف انا مذاكره ازاي. هو يعني من شويه بس صغيره جت واحده اشتغلت خدت الوظيفه، يعني انا اسف جدا معلش. يا سلام عليا الكلام ده يا سي كريم. على فكره المقابله انتهت من ساعه لما دخلتي، يا ريت بقى ما تعطلينيش. مش ماشي. ايه رايك بقى بطل الحركات دي؟ حركات؟ انت غريبه قوي.
جاي تهرجي هنا ولا ايه؟ الله، ده الموضوع كبر. شكلك كده اتضايقت ولا ايه؟ شكلك مش فاكر انا كابر. كابر؟ اسم غريب قوي، اول مره اسمعه. عاجبك؟ قوي. يعني مش زعلان كمني ما بعرفش انجليزي مش عارف. ولا معايا شهادات؟ مش عارف. هستلم الشغل امتى؟ مش عارف. نفسي افهم انت بتضحك قوي كده على ايه؟ على التليفون الخايب اللي انت عملته. انت مش برضه كلمت سكرتيرة سي كريم عشان تزنبق البنت كامل؟ يا ابني انا سري مات يا عم. يبقى السبيل انت بتلعب عشان تكسب الرهان، انا بقى بلعب عشان ابوظه لك. متهيألي من حقي انا كمان عايز اكسب، وبعدين انت مش لوحدك. انت معاك شمهورش. الله الله الله، انت عارفه؟ كده بقى نلعب على المكشوف، بس خلي بالك لو فتشت السر هعرف، وساعتها لا هيبقى في مكسب ولا خساره. عيب، ده انا اللي معلمك اصول وشرف الرهان. اتفقنا. اتفقنا.